من غرائب التاريخ عزيز أخنوش رئيس الحكومة يفرض غرامة على أخنوش رائد تجارة المحروقات بالمغرب. أسرق 17 مليار وادفع تسوية 1 مليار، يا لها من صفقة مربحة. يا خنوش، الله يتاليها بك، الله يجعل ربي يشد حق هذا المساكن كي ضيعتنا، اللهم. احنا ماشي معاهم بصفة نهائيه، وكنطلبوا منهم المطلب ديالنا الواحد هو يتنحاو. ما بغيناهمش، ما قابلينهمش بصفة نهائيه. هادشي بزاف، وهذا الشيء كله راه قابل البركان. راه الا بقاو خلاو حتى هاد الشعب فاض، راه والله لاقاو ما يجمعوا، راه ما غيلقاوش ما يجمعوا. يداركوا ما حد باقي ما يدارك. راه عباد الله كلشي على فوهات بركان. راه الا بغاو يتحركوا، بغاو يديروا، راه تبارك الله هاي عندهم فرصه، وعندهم فرصه. الا ما عندهمش فرصه، راه والله حتى غيتنحاو. راه بصوت الشعب. يزيرها علينا، الله يجعل ربي ويزيرها لك. كيما عصرتينا، الله يجعل ربي ويعصرك. كيما خرجتي فينا الحلفة، الله يجعل ربي ويخرج في الحلفة. كيما عذبتي.